أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعالم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعالم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد الأرباب والعجم جسمه مكدس وستار مطهر منور في البيت والحرم شمس الزهى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى في الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والميراج سفره وسدرة المنتهى مكأمه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عنيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين النبي الحرمين إمام القبلتين والصلاتين في الدارين
صاحب الكعبة قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعلى صحبه وسلموا وأصحابه وسلموا تسليما صدق الله العلي العظيم